السلام عليكم الاخوان الطلبه، ان شاء الله بحول الله غادي نحاولوا اننا نديروا الحصه الرابعه من التيتورا ديال فينانس بيبليك. ان شاء الله غادي نهضروا على ليكزيكسيون ديال البيدجي دو ليتا. ليكزيكسيون دو بيدجي دو ليتا، التنفيذ ديال الميزانيه ديال ليتا الدوله. دونك l'exécution du budget consiste en la réalisation des opérations relatives à la collecte des recettes. هاد l'exécution ديال البيدجي كنخدموا على كذلك لا كيهتم بلا رياليزاسيون ديال هذيك لي زوبيراسيون غولاتيف لا كوليكت ديال دوك لي غوسيت. يعني قلنا قبل بلي فريمون البيدجي ديال ليطا فيه جوج الحوايج، فيه لي غوسيت اي لي ديبونس. دونك ليكزيكسيون ديال هاد البيدجي كنخدموا على كيخدم على لا رياليزاسيون، يعني دوك لي زوبيراسيون اللي عندهم علاقه بالكوليكت ديال لي غوسيت et l'engagement de ces dépenses. يعني يدير l'engagement ديال هاد لي ديبونس. يعني باش نديرو هاد دو choses pour ce faire l'État tient une comptabilité budgétaire des recettes et des dépenses. l'État عندها الدولة عندها واحد الكونتابيليتي budgétaire ديالها، يعني اللي تهتم بهاد لي recettes et les dépenses. Il tient également une comptabilité générale de l'ensemble de ces opérations. دونك عندها واحد كما كاين في البريفي، كاين واحد لا كونتابيليتي جينيرال ديال البريفي. مثلا كدير واحد لونتربريز، طاليطا عندها واحد كونتابيليتي جينيرال ديالها، يعني اللي كتهتم بهاد لي زوبيراسيون. لي كونت دو ليتا دواف اتر ريغولي. دونك واحد الميزه ديال هاد لي كونت، يعني هاد لي كونت اللي كاينين عند الدوله، واحد الميزه اللي فيهم خصها تكون، يعني هاد لي كونت خصهم يكونوا منظمين. دونك دوا اتر ريغولي. ريغولي ستانسير، يعني يكونوا يعني واضحين، يعني الوضوح. كما قلنا في لي برانسيب يعني ديال لا لوا دو فينونس، انه كاين واحد لا شوز اللي سميتها لا سانسيريتي. دونك لا سانسيريتي، فاش كنهضروا على لا سانسيريتي كنقولوا بلي كاينه عندنا واحد لو شوز اللي سميتها لا ترونسبارونس. دونك فاش كتكون عندنا لا سانسيريتي كتكون عندنا لا ترونسبارونس، يعني فاش كيكون الحاجه واضحه دونك كتكون عندنا الشفافيه. et donner une image fidèle de son patrimoine et de sa situation financière. Donc on a une image fidèle de la patrimoine et aussi de la situation financière. Donc عندنا واحد l'organisme de contrôle. كنعرفوا شنو لو رول ديالو. فاش كنهضروا على ليكزيكسيون ديال البيجي ديال ليطا، كاين واحد الاورغانيزم اللي كيكونترولي لنا هاد ليكزيكسيون، لو كور دي كونت اللي سميتو لا كور دي كونت. هاد لا كور دي كونت هو المجلس الاعلى للحسابات. هاد لو رول ديالو او لوبجيكتيف ديالو او لو ريزون ديتر ديالو سيرتيفي لا ريغولاريتي اي لا سانسيريتي دي كونت دو ليتا. دونك كيشوف لينا واش هذاك الكونت ديال ليتا واش فريمون سانسير، واش كيحترم دوك لي القوانين اللي كتنظمو. دونك غادي نهضروا على لي زوبجيكتيف برينسيپو دو لا كونطابيليتي بيدجيتير. يعني هاد لا كونطابيليتي بيدجيتير اللي هضرنا عليها، قلنا كاين واحد لا كونطابيليتي بيدجيتير عندها دي برينسيپو اوبجيكتيف. دونك parmi les principaux objectifs كاينه la préparation et le suivi de budget. هاد لا كونطابيليتي ما بين لي زوبجيكتيف ديالها انك كدير لنا لا بريباراسيون اي لو سويفي ديال البيدجي، كدير لنا الاعداد ديال هاد الميزانيه والمراقبه ديالها. لو ريسبي دي زوتوريزاسيون اون فالور اي اون امبلوا بيدجيتير اسوسيي. دونك كتوقف لنا على الاحترام ديال هاد التفويضات بالنسبه للقيمه، بحال مثلا بالدرهم. حنا اللي عندنا كوم يونيتي. اي كذلك في الاستخدامات ديال هاد الميزانيه. l'analyse du respect des engagements budgétaires de l'établissement. كدير لنا التحليل ديال هذوك الامتثال ديال الميزانيه ديال المؤسسه. aussi كدير لنا لو سويفي دو لا لوا اورغانيك دو فينونس، يعني كتهتم لينا بهذا لو سويفي ديالو. يعني لوا اورغانيك دو فينونس كما قلنا هو لوا سي لو ريغلومون دو لا لوا دو فينونس.
دونك كيجاوب لينا على كومون سو في لا لوا دو فينونس. يعني هاد لا كونتابيليتي بيدجيتير كتسويفي لنا هاد لا لوا اورغانيك دو فينونس. دونك ما بين كذلك عندنا لي برينسيپو برينسيپ، كذلك عندنا دي برينسيپ ديال هاد لا كونتابيليتي بيبليك. عندها دي برينسيپ يعني دي شي مميزات خصهم يكونوا فيها اوبليغاتوار. ما بين هاد لي برينسيپ كاين لا سيباراسيون اوردوناتور كونطابل بيبليك. مثلا عندنا الرئيس الجامعة والكونطابل ديال الجامعة. هاد لا كونطابيليتي بيبليك كتقول كودي خصو يكون لا سيباراسيون، دونك خص هذا يكون مستقل على الاخر. دونك كل كيكون عنده واحد الميسيون ديالو. دونك سيباراسيون يعني كتكون عندنا واحد الاستقلالية ديال كل اسمه كل، يعني كتفصل لينا هاد لوردوناتور على المحاسب كذلك ديال الدولة. la responsabilité personnelle et pécuniaire du comptable public. دونك هاد الكونتابل بيبليك كتكون عنده واحد مسؤولية بيرسونيل يعني شخصية، ومالية نقدية. يعني هو اللي كيكون مسؤول على هذاك اسمه اللي عنده، داك لو غول اللي عنده، هو اللي كيكون مسؤول عليه شخصيا ونقديا. دونك هو اللي كيجيستيفي هذاك فين مشاو دوك لي غوسيت بالنسبة لسميتو ولا دوك لي ديبونس. لينيتي دوكيس اي دو تريزور. دونك كان عندها واحد المبدأ، هي المبدأ ديال وحدة النقد والخزينة. لي بروسيدور دو ديبونس اي دو روسيت. دونك هي اللي كتوقف لنا على التنفيذ ديال دوك الإجراءات ديال الإنفاق والإيرادات. لا ريغل دي بايمون ابخي سيرفيس في، يعني هي اللي كتعطينا دوك كومون كيفاش كنديروا البايمون ابخي ان فاش كيدار هذاك لو سيرفيس. دونك هي اللي كتعطينا دوك الطريقه كيفاش كنقوموا بالتنزيل ديال هذوك لي سميتهم لو بايمون، كيفاش كنديروا هذاك لا ريغل دي بايمون ابخي لو سيرفيس في. دونك هذاك كيفاش كنديروا هذاك لو بايمون. دونك عندنا واحد لونسوم ديال لي ديفينيسيون اللي غادي نحتاجوهم في الفينانس بيبليك. مثلا كاين كتسمعوا بلا لي اوتوريزاسيون دونغاجمون. يعني هذا سي كوا اون اوتوريزاسيون دونغاجمون؟ لوتوريزاسيون دونغاجمون كتعيننا بلي il faut مثلا اونغاجي هذيك اون اورغانيزاسيون بيبليك ا سي ديبونس. يعني خصني ندي هذيك لورغانيزاسيون بيبليك فيغ لي ديبونس ديالها. باش ندير هاد لونغاجمون ديال هذيك لورغانيزاسيون بيبليك فيغ سي ديبونس خصنا نديرو هاد المراحل. كدير ليدونتيفيك، مثلا حنا بنديرو واحد لاشا ديال واحد لا مارشانديز، كنديرو ليدونتيفيكاسيون دي بوزوان، كنشوفو لو بوزوان شحال خصنا واش خصنا. كنديرو لونتيسيباسيون ديال لي بري، كدير واحد لونتيسيباسيون كتونتيسيبي لي بري، بوي اونفان كدير لاشا ديال هذيك لا مارشانديز. دونك عندنا واحد كذلك لي كريدي دو بايمون. لي كريدي دو بايمون هما دوك لي ليميت سيبيريور كو جو باي ريلمون. دوك لي ليميت لي سيبيريور لي القيمه الكبيره اللي كتبايي دوك ليتابليسمون بيبليك. عندنا واحد المبدا ديال لو نون اون كلوتور. دونك هاد لو نون اون كلوتور كنعطوها لهذيك لا كلاسيفيكاسيون دوني او سيرفي او فينونس دو ليتا. دونك هذاك الفينونس ديال ليتا فيه واحد الكلاسيفيكاسيون اللي خصها تحترم. يعني كيكون فيها تيتر، هاد لي تيتر كيكونوا شابيتر كيتبعهم دي شابيتر، هاد لي شابيتر كيتبعهم دي بروغرام، بوي كيتبعهم دوك لي ريجيون. كذلك عندنا واحد لوردر دو روسيت. باش كنهضروا على اوردر دو روسيت، هاد لوردر ايمي بار لو كونطابل بيبليك، كيكون لو كونطابل بيبليك هو اللي كيعطيه. باغ اكزومبل pour donner une somme d'argent à l'État، مثلا شي واحد بغا يتبرع للدولة، vous avez besoin d'un ordre de recette. يعني كيحاول انه يعني باش يكون هذاك التبرع لهذيك الدولة يكون يعني يكون قانوني. يعني خصو يعني يخدم على هذا لوردر دو غوسيت، خصو ياخذ ان اوردر دو غوسيت. كذلك كنهضروا على واحد البرانسيب، واحد المفهوم ديال لا ريالوكاسيون دي غوسيت. هاد لا ريالوكاسيون دي غوسيت هي سيتين ريديستريبيسيون دو غوسيت.
يعني فاش كنهضروا على نقولوا بلي كاين واحد لا ريالوكاسيون دي روسيت، كنقولوا بلي سي اون غو ديستريبيسيون، يعني كنعاودوا نديروا لا ديستريبيسيون لهذيك لي روسيت. هنايا غادي نهضروا على اشنا هو واحد لوردوناتور واشنا هو واحد كونطابل بوبليك. بالنسبه لوردوناتور مثلا نعطو اكزومبل. ان اوردوناتور كاين فيه اوردوناتور برينسيبال و اوردوناتور سيكوندير. مثلا لا مينيستر ديكونومي اي دي فينانس سي ان اوردوناتور برينسيبال، يعني هو اللي كيكون برينسيبال. و لي زوتر مينيستر هو سي ان اوردوناتور سيكوندير. هاد لوردوناتور اون شارج كيكون عنده هاد لي شارج: la comptabilisation la comptabilité des autorisations d'engagement. يعني كيدير لا كونتابيليتي ديال هذوك لي زوتوريزاسيون دونجاجمون. والسي كيدير لنا لا كونتابيليتي دي زوتوريزاسيون دومبلوا، كيدير لنا لا كونتابيليتي دي زوتوريزاسيون دومبلوا. دونك هنا عنده واحد لوبورتونيتي دو ديسيزيون، يعني عنده واحد المبدأ ديال يعني il prendre la décision. دونك لوبجيكتيف هاد لوردوناتور الميسيون ديالو يعني هو يعني انه يدير لا كونتابيليتي دي زوتوريزاسيون دونجاجمون et la comptabilité des autorisations d'emploi. Donc c'est une mission de décision. Mais le comptable public a en charge la comptabilité des crédits de paiement. أنه يدير لنا la comptabilité دوك les crédits de paiement. عنده علاقة بلي crédits de paiement la comptabilité ديالهم. puis عنده علاقة la comptabilité de recettes، يعني ديال دوك les recettes أنه يديرهم la comptabilité. يعني هو كيدير لنا la gestion de la trésor la trésorerie، يعني كيدير لنا la gestion ديال هذيك الخزينة. collaboration étroite pour la construction et l'exécution du budget. دونك كتكون عندنا هاد لورديناتور مع الكونطابل بيبليك كيكون بيناتهم واحد التعاون، يعني اللي كيكون تعاون بيناتهم باش انهم يديروا لنا ليكزيكسيون ولا كونستركسيون ديال هذاك البيجي، انهم يديروا لنا التاسيس ديال هذاك البيجي وانهم يديروا ليه ليكزيكسيون التنفيذ ديالو. دونك كما كتلاحظوا لتحت كاين عندنا لورديناتور دون لوردر دو بايمون، يعني كيعطينا لوردر دو بايمون. مثلا كيقول له الكونطابل بيبليك خلص مثلا هذا، سير دير ليه مثلا دير واحد اسمو لهذا في باغ اكزومبل، يعني il prendre la décision كياخذ هو على لا ديسيزيون. ولكن الكونطابل بيبليك exécute le crédit de paiement et الكونطابل بيبليك هو اللي كيدير البايمون. دونك هو اللي كيلابوري هذا لو بايمون، دونك exécute. دونك عندنا هادوك لي زوتوريتي دونجاجمون ولي كريدي دو بايمون اللي درنا عليهم كتبلوكيهم الدوله في ديكا، يعني ما كتخليهمش يدوزو. بلوكاج كاين عندنا 3 كا: ان كا ديال بلوكاج بور اليا، بلوكاج دوزيامون بلوكاج بور ريجي دافونس، troisièmement suspension de l'exécution يعني توقيف التنفيذ. premièrement pour le blocage pour alia، يعني هاد الدولة فاش كدير البلوكاج بوغ اليا دي شوز كي نو بوف با بريفوي، يعني شي حوايج اللي ما يمكنش اننا نتوقعوهم. باغ اكزومبل الدولة مثلا هاد العام بلوكات دي كونت. علاش؟ لانه كاين كورونا فيروس، يعني دوك لي كونت ما خداميش، ما غاديش نخدمو بهم. دونك كديروا البلوكاج ديالهم. يعني هاد دي شوز كي نو بو با بريفوي، يعني ما يمكنش نتوقعوها، يعني حتى واحد ما توقع بانه غيكون واحد الكونفينمون. يعني هذا هو لو بلوكاج بور اليا. دوزيامون بلوكاج بور ريجي دافونس، يعني لو ريجي دافونس يعني فاش كتخصنا الفلوس، دونك الدوله خصتها الفلوس، دونك كدير لو بلوكاج ديال هذوك لي كريدي دو بايمون لي زوتوريتي دونجاجمون، يعني لا reconstruction de l'avance. Troisièmement suspension de l'exécution، يعني هاد لا سسبونسيون دو ليكزيكسيون يعني توقيف التنفيذ ديال هاد لي زوتوريتي دونجاجمون اي لي كريدي دو بايمون، يعني توقيف التنفيذ النهائي ديالها. كاين عندنا دوكا، يعني فاش كيكون مثلا هذيك الاورغانيزم كتكون عنده واحد لا موفيز جيستيون ديال الاورغانيزم، كيكون يعني هذيك مثلا عندها واحد لا موفيز جيستيون، هي كتوضر في الفلوس باغ اكزومبل، او لا كثروا لها لي بلانت مثلا هذوك الشكايات مثلا بليزيور بلانت بالنسبه لهذيك لورغانيزم. دونك هنا فين حدنا ان شاء الله، وغادي نحاولوا اننا الحصه المقبله ان شاء الله نديروا الحصه
الخامسة بإذن الله تعالى. شكرا لكم.